شنو مسيب رجال الاعمال ومسيب العباد اللي عندها الفلوس ويتبعوا في الشعب، او اعمل permis لل moteur، نحي نصب اقعد بطال، بر اسرق، العباد تمشي تسرق تمشي تنطر. بطال يجي يعمل برويت حتى بتاع غله ما يخلوش يخدم، برويت بتاع غله باش ياكلوا مدنيين ما يخلوكش يخدم. انا منهم نصاب، انا نصاب في باب الجزيرة عندي 20 سنه، انا تو عندي 5 شهور قاعد. ما عادش خالطة العبيد ولا لا هي خالطة، العبيد تعب ياسر، الشعب تعب ياسر على الاخر. مسايبين فهمني اللي يهردوا في الدنيا مركحين لهم جوهم، واللي يرقد في خبزه نهار كله يتبعوا فيه. شكارة ال ciment كنا ناخذوا فيها ب 3000 وب 4000، على تو ب 15000. تو الشباب نتاع تو ما ينجمش يوصل باش يبني، ما ينجمش باش يوصل يبني ويعمل دار. انا عندي سنتروان باش نعدي له permis، تو هذا موضوع الكره الارضية كلها ما خممتش فيها، الموضوع خممت فيها تونس. قيس سعيد ماهوش قاعد يخزر لنا نحن الناس اللي الزواوله، ماهوش قاعد يخزر لنا، ماهوش قاعد يشوف فينا. بلاد حي تضامن شكون حطوا رئيس؟ احنا حطيناه رئيس، اول ما دار دار على الزواوله. حي تضامن من اكبر الاحياء الشعبية واشهرها في تونس. شنو احوال حي تضامن واحوال شبابها بما انك واحد من الشباب؟ يا خويا الشباب تشوف فيه عباد تعبه على الاخر. حي تضامن عباد تعبه على الاخر، بدك تشوف فيها البطاله، القهاوي، تمشي تشوف القهاوي كلها تلقاها معبيه، ثم حتى شيء عباد بطاله، زاد اخويا تشوف زاد نحونا نصب عباد تسقاط على رواح، فهمتني؟ انا بالله هذه لا تقصوها. السيد رئيس قيس سعيد فهمتني، احنا ولاد حي تضامن شكون حطوا رئيس؟ احنا حطيناه رئيس، اول ما دار دار على الزواوله، نحي نصب علاش؟ نصب هذيك توكل في عيل، عيل عايشه منها، عباد راني بطاله، تو كاش شاد القهاوي عباد تطلب. انا اول منهم، انا واحد، انا منهم نصاب، انا نصاب في باب الجزيرة عندي 20 سنه، انا تو عندي 5 شهور قاعد، نمشي ناكل العباد، فهمتني؟ نحينا نصب، ما ثم شيء، هاو حتى موتور عملوا له permis، فهمتني؟ ينحوا قاعدين ينحوا معناها فهمني شو اقتصاد البلاد مش ياخذوه من الشعب، الشعب ما عندوش، عباد ما عنديش، بلادك تشوف فيه شنو مسيب رجال الاعمال ومسيب العباد اللي عندها الفلوس ويتبعوا في الشعب، او اعمل permis لل moteur، نحي نصب اقعد بطال، بر اسرق، العباد تمشي تسرق تمشي تنطر، اما يرجعوا فيهم للنطر ويرجعوا فيهم للسرقه ويرجعوا فيهم فهمني باش يعملوا حاجات الخايبة. كانت عيل كانت عباد بطاله، تو انا لول نصاب، انا باب الجزيرة عندي 20 سنة، انا قاعد 5 شهور قاعد، لا خدمة لا قد ما كتشوف. ما لقيتش بديل؟ بدل شنو باش تخدم؟ انا عندي 20، انا تو عندي 20 سنة في نصاب، شنو باش نخدم؟ نخدم والحمد لله، كنت الحمد لله نخدم، جوي مريقل ننصب ونخدم على روحي، تو والله قاعد ولا 5 شهور قاعد. حبست بيك؟ والله ربي حبسها بيا، 5 شهور قاعد، والله رب فهمت، يتبعوك تشوف، الدولة تتبع في الزوالي، الدولة قاعدة تتبع كان في الزوالي. نعرفوا الدولة اللي تسعى باش تفرجها على الزوالي، نعرفوا اللي ربي هو يفرج، اما باش يتسهل للمواطن البسيط، باش تلقى له خدمة، باش هذا ما فماش، يعني تزيد تضيق عليه حسب كلامك. ترقد تفز تلقى الغلاء، ترقد تفز تلقى الغلاء، زيد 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 زيد، فهمتني؟ فلوس ما ثمش، العباد لا خلوهاش تخدم، ما خلوناش نخدموا تو، نهار كل يحاوزوا في العباد تخدم على روحها، نهار كل يجروا في جرتهم، الحاكم نهار كل يجري في جرة اللي يخدم على روحه، يصور في نهاره، مسايبين اللي هاردين الدنيا مسايبينهم، وشادين اللي يصور في نهاره ويلقط في خبز، والله ربي قدامي راني نخسر، مسايبين فهمني اللي يهردوا في الدنيا، مركحين لهم جوهم، وفهمتني واللي يلقط في خبز نهار كل يتبعوا فيه. علاش هذا كله علاش؟ ما ندري يا خويا، انا ما ندري، يعني مواطن عادي انا ما ندري مش فاهم شيء يعني. فهمتني؟ ونهار كلها مواطن برا عادي permis، انا عندي cent trois نمشي نعدي له permis، نمشي نخدم عليه نماركي نهاري فهمني ندبر راسي فهمني عليه نعدي له permis، انا cent trois. هذا موضوع الكره الارضية كلها ما خممتش فيها، الموضوع خممت فيها تونس، برا عدي permis، انا permis نعدي نتاع شنو؟ cent trois انا ناكل عليها في هي ب 200000 نمشي نعدي لها انا permis ب 300000 cent trois، هذا موضوع فهمني قاعدين فهمني شادين الزواولة فهمتني انت، هذا موضوع يحكي فيه يرجع. انا نداء بالله عدوها نداء لقيس سعيد، رجعنا خويا نصب، انا واحد منهم خويا نسقاطوا على رواحنا، راهو السيد الرئيس قاعدين نسقاطوا ما كنصب ننصبوا باش نعمل واحد باش يلقط نهاره، يتبعوا العباد خويا اللي هارد الدنيا تبعوا فينا احنا شادين نصب وشادين العباد الزواوله فهمتني. راجل كبير عنده جرد موتور فهمتني باش يمشي يلقط عليه نهار ويمشي يوقفوه ياخذوا عليه الجعاله ويفكوه له، ياسر ياسر بصراحة ياسر عباد تعبه على الاخر من الاخر. نحكيو على السلعة او لوازم البناء، غالية رخيصة باهيه في المتناول؟ لا غالي غالي السلعة، تو كيما الحديد هذايا كنا قبل فهمتني يبدا ب 200 فرنك ب 180، توا ب 400 فرنك و 450. زيد 3 مرات. ايوه شكارة ال ciment حطوا 15000. اللي كانت ب 6000 7000. كانت ب 6000 و 7000 غالية، بار الحديد ب 36000 ب 12، الاخرى ب 26 ب 10، معناها غالي سلعه. اليوم اللي باش يبني قداش لازمه اليوم؟ في ظل الظروف هذه، في ظل الشهرية نتاع الشباب. ما ينجمش يوصل باش ينجم يبني تو. الشباب نتاع تو ما ينجمش يوصل باش يبني، لانه يعني شهريته حادة وسترها بطاله، ما ينجمش باش يوصل يبني ويعمل دار على خاطر غالي. انت تو باش تاخذ كارة ciment انت يلزمك على الاقل 5 6 30 ciment باش تنجم تصب بيت واحده. اخذ انت معناها شكاره ب 15000. ال gravier كيف كيف، فهمتي، غالي، الرمل غالي، ما عادش حاجة رخيصه. يا حسرة على البني كان قبل رخيص. يعني اليوم باش يبني دار ولا حلم معناه؟ ولا حلم مش يبني، ما مساكن حلم. تو يخموا في دار ما ينجمش. صراحة العباد تشوف فيها كاريه، كرا ما خلصش عليه باش يزيد يبني دار، ما ينجمش يبني دار. والمترو تاع التراب غالي. حي تضامن لهنا كان المترو ب 5000 و 6000، حتى التو اصبح ب 300000. 300. 300، ها 300000 تو متر تراب لهنا في حي تضامن. والكرا غالي، بيت معناها زوز بيوت ب 400000 في حي شعبي، قال ما نحكوش على حي الراقي، من مليون وانت ماشي. كرا حوانت لهنا، حانوت تنجم باش تكريها كم 800، 900، 700، معناها حانوت صغير تلقاه 3 على 2. كرا غالي برشا، ما عادش خالطه العباد ولا لا هي خالطه. العباد تعب ياسر، شعب تعب ياسر على الاخر. الشباب وين؟ الشباب تحطم، الشباب مشى، الشباب تحطم ومسكين مستقبله مشى. تلقاه قاري قاري وهو شاد الحيط، فهمتي، ما عندوش حتى خدمه، حتى niveau. تلقاها يبيع في المروب وهو، فهمتي، ما هو ساعة ساعة ما هو باك، وتلقاه مطيش تحت الشارع. ياسر خويا الكرا غالي. انا مش امكانية باش ترخص شوية مواد البناء، الحديد، ال ciment، ما نجموش؟ احنا نساعدوا في الناس، تلقاها معنا في 20 فرنك كعبه كادر كيف نظيفه، 20 فرنك و30 فرنك. مش عليك انت، نحكي لك مثال على اللي يبيعوا بالجمله، على ما ذماش. ثم ناس قاعد تهرب في الحديد، جايبته من الجزائر معناها باش يدبر راسه، فهمتي، باش يخدم. ثم حديد يجيبوا فيه من الجزائر باش ينجموا يبيعوه هما لهنا باش يلقى فيه روح. معناها في تونس لهنا ما ثماش الحديد احنا رخيص، واللي كان قبل متوفر في عهد الزين معناها كانت متوفر كل شيء. شكارة ال ciment كنا ناخذوا فيها ب 3000 وب 4000، على تو ب 15000 باش توصل. قبل كانت رخيصه، توا ما نجمش. اي حاجة معناها تصور انت في بالك في حكاية البني، تمشي ال quincaillerie زاد كيف كيف باش تاخذ حاجة نتاع ضوء ولا نتاع ماء ولا كل شيء غلي. باش يخمم اليوم شبابنا؟ الشباب يخمم كان في الهجة من البلاد، والله صدقني ما يخمم كان في الهجة. انا عندي قارب معناها وولدي نهار كامل وهم في الخلاء، كان يلقى كيفاش يهجر وهجر من البلاد، ما يلقاش خدمه، بطال. يجي يعمل لك برويته حتى بتاع غله ما يخلوش يخدم، برويته بتاع غله باش يبيع كيلو مدلين ما يخلوكش يخدم. شنو تحكي؟ شنو الشباب باش تقول؟ تو تشوف كيفاش يجرب ويجرب هنا معناها في كياس هكا، معناها باش يمشي يدبر راسه ببرويته باش يبيع كيلو غله باش ينجم يتكيف وينجم باش يلبس، ما يخلوش. هنا هذا قيس سعيد ماهوش قاعد يخزر لنا نحن الناس اللي الزواوله، ماهوش قاعد يخزر لنا، ماهوش قاعد يشوف وين. ما زرناش في حي تضامن هنا، ما زرناش. احنا شفنا زارنا اول بداية وتوا، فهمتي، ما زرناش. خليني عندي طفل انا كل يوم وهو مسكين عامل مشكلة على جال برويته باش يبيع بها طرف غل. انا نحب نقول قيس سعيد يساعد المزمرين هذوما، يخلوها الناس تلقى الخبزة على الاقل. ما ثماش خدمة وما ثماش خدمة في مؤسسات الاخرى، خليه عنده برويته الاخرى يدبر راسه. هذا اللي مش نكلمه.